يتوضا، يصلي، يشرب قهوة ومن بعد. حلوة. بالك ها ويبان. صباح الخير، واش راك؟ واش راك مليح شوية؟ ها بديت تكركر ياك، بديت تسحب، طيح لتحت تعاود تطلع. مهدي جايبها. راهي ديكومبينا ودوكا رانا طالعين اليوم، طلعوا السلام troisième اللي مازال ما شفناهش البارح، السلام troisième اللي مازال ما شفناهش البارح نفيزيتيوه، شوفوا برك وين نخلو ال deuxième parce que الحالة ثقيلة، نطلعوا نفيزيتيوه ومن تما نروحو نروحو. راه يديك. Voilà l'équipe كيما كنتو تشوفو escalade ديالنا ب la corde كاع طلعنا هاد كاع، طلعنا هاد الواد كامل، الجبل هذا كامل ومازال هذا الفوق باش نوصلو، نسيو نوصلو la source تاع الشلالات هادوما. راهي 9 تاع الشلال تاعنا خليناه لتحت. بلاصة ما شاء الله روعة الخالق يعني. سبحان الله. انا خالتي هذا شلال deuxième، قلت ال deuxième هذه اللي عملنا فيها البارح، شلال troisième مازال عالي شوية، تبعوا معنا دوك نوصلوا ليه، وإلا كان شباب نديرو فيه عومات شابين نديبريو معنا عند زوج ماشي problème. هنايا obligé نخلو les sacs ولا هنايا في الحالة في صعاب نطلعو الشلال هذا نشوفوه ندوزا كاع من هنايا يعني. هايدا هو الروح. ايه تنسح ها. والله وصلنا للشلال، عاودوا تشوفوا ماشي نزيدو فوقو. لكم انا وصلنا للشلال الاخراني، فإلا كاين فوقو لازم escalade، لازم les crochets كدا حنا ما جبناش، alors كيما نقولو نكتفي بهذا الحد. حاجة روعة ما شاء الله ما شاء الله. ما غير شي شوية صح معليش، هادشي اللي يستاهل. حاجة شابه بزاف. هذه هاك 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 هاك. هاي يا تسمع الواد البارد، والله ما غلط يا صح، بارد بارد بزاف. والله كيما شفتوا درنا لها عومه شابه، عومه حنونه في هذاك الشلال. عجبنا الحال بزاف يا خوتي. انا رايحين مشمخين معليش، درنا لها عومه هايلة.